Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. أين أنتم يا قوم العرب؟ يا معشر العرب والقبائل، أنا أنقي السردينة. عمري في حياتي ما شفت سردين قارح كما هذا، العظمة تاعو لاصق. هذا تاع نلصق لك في الروضة. نقول راح ندير عملية تجميل ماشي نقشر الحوت. وكي تجبدي له العظمة تاعو كاع يتحفر لك في الوسط ومن بعد ماشي حالة. صباح النور وصباح الخير عليكم وعلينا. وش راكم دايرين فيها؟ هاي حكيو لي اللي يحب نرسمو يجي نرسمو، روحو ترسمكم. Bonjour Rebecca, j'adore السردين surtout كي يجي طايب. علاش نتوما تاكلوه خضر في بلادكم ولا حنا نطيبوه حبيبه؟ Bonjour madame, bonjour. طيب قال لك ناكل السردين، تاكل راسهم. Voilà شهيتيني حبيبتي. واش من شاف انا نطيب كيما الناس normal، انا ما نعرفش نطيب، نعرف نطيب. Jamais شفت في حياتي سردين العظمة تاعو لاصق، اول مرة في حياتي، في عمري 40 سنة. J'ai jamais vu ça de ma vie, de ma vie. يا اختي il y en a pas une pour attraper l'autre. نحي لها كاع المصارن. ها ريبيكا حبيت نسقسيك. علاش تقولي لي حبيت نسقسيك؟ ها سقسي direct ومن بعد بالك ما نشوفش ال message ديالك. حبيت نسقسيك. بصحتكم حبيبه. هيا احكيولي، احكيولي كيف أحوالكم؟ أتعرفيش تنقية؟ قولي والله روحي علميني. السردين ما مبص تاع 5 سنين يعرف ينقية. العظمة تاعو لي قارح. العمود الفقري اللي قالت لي ما تعرفيش تنقية، العمود في قاعك. نعرفش نقي السردين في عمري، اني قريب انا وفرعون قريب كيف كيف في l'âge، ما نعرفش نقي السردين. لقد ضحكتيني. ولا في داركم تخليو له العظم؟ نتوما ماشي عباد، نتوما ياجوج وماجوج، دقدقوا الحجر. حنا نحيو له العظم اختي. الزمر. ما تعرفيش تنقية، دوك نعري لك على قاعي دوك تشوفي كيفاش نقية. تعلمي تنقي ترامك ومن بعد روحي هضري. Coucou. سوما سوما. Jamais قلت لكم في عمري 40 سنة، أقسم لكم بالله jamais شفت السردين العظمة تاعو شايح لهذه الدرجة. يا اختي من بعد ننظفو نغسلو كاع. انقلاب عسكري. توحشناك، توحشت فنجان تاع القهوة. أني درت لكم فيديو الصباح تاع القهوة يا اختي. كنت رافده sac Hermès اختي، من ال Hermès للسردين. Chute libre. ايوا هذه حنينه السردينه هذه، الله يكثر من مثالك يا بنيتي. تي نحطك de côté ناكلك انا اللي ما شقيتينيش. Voilà نحي كاع، نقية كاع ومن بعد نغسلو كاع. الله الله، ونقلي هذاك القليان. ويلي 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 ويلي، انا نضرب السردين حاسه روحي في la pêcherie، خصني غير النعناع فوق وذني وقرعه روج. نشرب الروجه دلالي، نشرب الروجه، نشرب الروج، لا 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 العرب العوجه، ساقا افريكا. سر نجاح فيديوهاتك. انا نقول لك شو هو السر تاع نجاح فيديوهاتي، ومن بعد ديري كيما انا. ولا انا حبيبتي، toutes les vidéos que je fais je les fais par amour، tous les lives que je fais je les fais par amour. ما نقعدش نشوف غير الجانب المادي. شحال من live نديره لكم وما نسجلوش، je m'en fous، فهمتو؟ Tout ce que je fais je le fais par amour. Voilà la différence entre moi et les autres. والاخرين ils le font par haine، باش يهضروا في الناس، باش c'est pour ça اللي عمرهم ما يوصلوا لحاجة. ما بغاوش يفهموا بلي عمرهم ما غادي يوصلوا لحاجة، كيعودوا يهضروا في الناس. خليهم، وانا مالي وانا مالي وانا مالي وانا مالي. Yes، هذه ثاني حنينه. انا عندي غير الحليب نتغدى به. ايوا اختي ربي يرزقك، ما حنا شربنا غير الحليب بكري. خلاص الرحمة تاع ربي يا حبيبتي، واش راح ندير لك؟ كنت جيتي قدامي. انا بعدك السردين عندي معاه قصة، كل ما يتقلى قدامي وانا نشم فيه يجيني البكا، يجيني النواح. والله البنات نتوما كيفاش تمرسوه؟ قولوا لي كيفاش تمرسوه. واش ديروا له لداخل كي ديروهم شايط مشطه؟ تعرفوا السردين مشطه، ما علاباليش كيفاش تقولوا نتوما في بلادكم، بصح السردين مشطه. الثوم والكمون. اها هذا ما كان الثوم والكمون. حنا نديرو له الدبشه، طوماطيش تاع الباط، هاشتاغ حوته. الزنانه صح نعمة ربي. فلفل كحل، كمون، ثوم، شوية تاع طوماطيش تاع الباط. بعد نديرو في الفرينة، نديروش في البيضة اختي، مانيش فارغة شغل. نزيد وزيدي قلي، وقال لي ديري لي تشكتشوكه، ديري لي الفلفل قلاوي. كي نكمل السردين نتغدى direct la baignoire. دوك تفوح لي كاع الدار، مع داري صغيرة ماشي مليح كاع ديري السردين في الدار كاع. Voilà مازالو ثلاثة، بعد نحط نقية. هاي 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 ثوم الكمون ولا هريسه؟ حنا انا ما نديروش الهريسه parce que la taille تاعك كي تاع البقرة. واش بيكم على la taille تاعي؟ حقا نسيت. لي ينوض يقول لك la taille تاعك، la taille تاعك. شبيكم معاها؟ واش دارت لكم؟ تاع وجهك تكسبي la taille تاعي. روحي باك وديري la taille. شوفي la taille تاعي حبيبتي، طيحي ما من فراشك. تاع وجهك la taille تاعي. لي نوض يقول لك la taille تاع ريبيكا. وش بيها la taille تاعي؟ لاباس بيها. ها les hanches، ها البزازل. وش يحب الراجل؟ وش نحب انا يا خي؟ وش يحب راجلي؟ لي تجي ما عندها فارغة الشغل تقول لك شوفوا la taille تاع ريبيكا. تاع وجهك تكوني كيما انا. شوفي البيوضيه، شوفي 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 البياض، البياض الناصع في عينين امك. ومن كثرة ثقتي في نفسي نطلع لكم هكا وجهي، parce que عندي ثقة في نفسي. المرأة وش هي؟ والله يقول لك la taille. J'ai le corps d'une femme. C'est tout. Faut pas se poser mille questions. هاي طيروا يا النسان. اف اخر حوته. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات. ما على باليش واش الجزائر la mode تاع la taille تاع l'Algérie، parce que نتوما يا اخي بلد بزاف متقدم، عندكم واحد ال forme spéciale مدومونديا القلاوي. يسمعهم يقول هذا هو غير فيكتوريا سيكريت، غير باميلا اندرسون الاخت اللي راها تتبع فيا هنايا. حتى باميلا اندرسون كيما انا مبزله ومترمه. Coucou. انا نغسلو ما نقدرش، نكذبش عليك. يقولوا لي دايما ما تغسليهش بزاف تروح له البنه، ما تروح له لا البنه لا والو، ما كانش منها. واصلا عايش في الماء، على ما راحتلوش البنه تاعو كي كان في الماء. انا كون ما نحيلوش كاع، لازم كي تاكليه يقرمش يقرقش، لازم كي تاكليه قلبك يولي يبومبي. خلايا انا هكا نديرلو هك، ها نحيلو كاع هذوك les écailles هذوك، نديرلو ها المصارن تاوعو. شوفو نظيف يشعل يبرق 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 كي الشبرق. اي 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 نحط بالزوج sinon نبات هنا. يا اختي ما كاينش بزاف، نديرو مشاطي يكمل. انا نقول لك الصراحة وين تعلمت نطيب، تعلمت نطيب في سطيف، والسطيفيات حب من حب وكره من كره. Pourtant انا مانيش سطايفيه، انا بجاويه، ولكن سطايفيات انظف عالم في الجزائر. Déjà اصلا كي تجي تدخل لسطيف واسمها مدينة النظافه، عندهم هذاك الاخر وهما هكا يطيبوه في سطيف، ينظفوه، تنظفه لك تاكل تقول لك تاكل في السفنج من كثرة ما فيه لا والو. سطيفيات يعرفوا يطيبوا، يعرفوا قرحات، والله la vérité الحق يقال. يا خلايا يو كي كنت صغيرة كنت نحلم نولي عروس البحر، ومن بعد انتم حققتوا لي حلمي يا ولاد الحرام. صغايا مزيان ma chérie، حققتوا لي حلمي، رديتوني متحول، زعما مرا وعندي ذيل، كيف كيف كي عروس البحر كي المتحول الجنسي. شغل طول عمري وانا نحلم نولي عروس البحر، كي كبرت حققتوا لي حلمي، رديتوني راجل. اولاد الرنجاس شبيه هذا معمر يا خلايا، هذا تاكليهم هذو الحوايج قالتك ما تنظفيهمش، هذا راه يبوشي لك مصارينك يا نمي. والله رديتوني مرا وعندي الذيل، اللي يعطيكم الدود ان شاء الله، حاشا ولاد الفاميليا. يعني حلمي تحقق. اي اي اي. انا عروس البحر، انا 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 انا. اي اي اي. شتو وحده مقوده كيما انا، نضت سيقت وسقمت الدار عاد الله باش رايحة نطيب، normalement نطيب بعد نسيق. درك لازم الكوزينة قاعد نعاود لها التسياق، نعدي باباها. Voilà هكذا تستطيع أن تقول إنه نظيف. ها شوفوا يشعل الشعيل، ويلي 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 على ريبيكا، ويلي كل صباع بصنعة. هاي الراجل يا حبيبتي شبعي له كرشو، شبعي له المخيخ. صاي t'as tout gagné. شبعي ولي شوفيك انتيا هي الملكة، وبدلي les poses ماذا بك، ماشي كل دقيقة حكمتها الوالدك تاع الكلبة، زويز الكلبة تقعدي غير طالعه وهابطه هكا. Faut changer dans la vie، لازم تكوني مبدعة. والليلة ما تفراش والقضية فراش. واي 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 واي. ها شتو كاش وحده طيب وتغني وتشطح وحدها ومديره l'ambiance لراسها. J'ai besoin de personne pour m'ambiancer. والله اصلا عندي انفصام في الشخصية، كاين واحد 20 عبده وساكن في راسي، ونهضر معاهم ونقصرو نديرو قهوة، راني قريب نولي. دقيقة بركة. الليلة ما تفراش القضية فراش. واي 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 واي. L'éponge. وين في ترمتي دايرة l'éponge؟ لا لا، دايرة سفنج، دايرة المحاجب ماشي l'éponge. N'importe quoi les gens. ياك هذا وين كانت la taille تاعي ماشي شابه، ثمثم ولا تتبان لك شغل éponge. يخ يخ l'éponge. لا راني دايرة مخده، دايرة مضربه ماشي l'éponge يا خي. واش غاضتك عمرك؟ قلت لك l'éponge. الله يلا الشعب مخور صح. الليلة ما تفراش القضية، تفراش. واي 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 واي، ما غسلتش هذا يا مامي يا خلايا. قلت لي استنى، قلت لها كي دايرة l'éponge مسكينه. لا لا راني دايرة المخايد. يا خي bordel يا خي. والله غير تتحيري مع العباد هادو، والله تقعدي حالة فمك. دايرة القلاوي ماشي l'éponge. ما تفراش القضية، فراش. عندي la taille شابه يا madame، c'est tout، لا éponge لا والو. نوري لك la taille هاكي، موتي موتي وفتفيتي. ها هاي la taille، ها ال ventre plat، ها الانجازات، كلش كاين يا مدام. حتى برجليا رجليا رجليا شابين على وجهك والله. شوفي شوفي، ويلي ويلي على رجلي مسندريلا، ويلي يا يما يا يما يا يما. شوفي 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 خير من كمارتك. ناري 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 ناري، هذا واسمه الكمال، الكمال يا حبيبتي. شوفي البيوضيه، شوفي الله يعمي لك عينك ان شاء الله، هذيك الاضاءة الالهية. شوفي شوفي شوفي، والخصر مولع. ايوا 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 ايوا، شوفي الذرعين فرماج. ها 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 ها، هذه كاع رديتيها لي éponge. قولي والله، قولي والله ابن القحمه يما راها حاكمت لي. انا عندي l'éponge راني نطيب بالراجلي، وانتي يا اللي عندك الترمه. واش درتي؟ هذاك ثمثم بداها الكمال لله. انا نهضر نمي، واش بيك؟ واش بيك تلحس في سوة امك كي قاعد؟ حكومة دقيقة برك البنات. هيا طيح المامي، إن زوجي يحب اللوبيا. ويلي ويلي، bon هذا راه كيما هاك. دركا qu'est-ce que je vais préparer. دقيقة برك يا حباباتي، يا خلايا خلايا. وليلة ما تفراش القضية، فراش. العصا لمن عصى، العصا لمن عصى، العصا لمن عصى. محمد الرغيس الفلفل الحار. اي اي اي، انا نبغيه محمد، نحبه برشا. برشا برشا يا مدلل، برشا برشا. Bon كما تلاحظين تنحي، انا نحي كاع هذا، ما نقعدش انا نكسر في راسي. Voilà حندير شوية تشكتشوكه، التشكتشوكه البقبوقه التقطوقه. هذا هكا نحيلو كاع الزريعه كما تلاحظين سيداتي، نغسلو غسله تاع الموت. السردين c'est bon، نديرلو غير هذيك، ندير حبه حارة ولا لا؟ لا بعد يقطعني يقول يا c'est piquant، c'est piquant l'estomac القلاوي صوف. راكم تطيبوا معايا، ما فهمتش انا وحده طيب و5000 يتفرجوا فيها، حسستوني انا سيده رزقي. شكرا شكرا شكرا. انا شوميشه، اسمها شوميشه. كيما تشوفي يا مدام تقطعي الفلفله ديالك، وإلا عندك صداع الراس على بالك وين تحطيها. من دون عيب ومن دون انحراف يا اختي. ني معروضة مع بركابي، سجلي ال live ايضا نلبس حوايجي. روحي يا لحبيبتي، قالك الجزائري كل معروضة مربوحه. العرضيات زوين، انا نحب اللي يعرضني خيتي، انا j'adore. يقولوا لي راكي معروضة للعشاء، ما نقعد في الكوزينة، ما نكسر راسي، ما نقعد نندب. ودوكا تقطعيه واحد المارس رقيق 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 هاكا، نزيد نضربو عليه جوج. انا ما عنديش النار باش نشوي الفلفل، فهمتوا؟ انا نحب نشويه الفلفل. اعطوني كاش عفسه باش نشوي الفلفل تاعي بلا ما، انا ما عنديش الغاز، عندي l'électricité، هذوك les plaques هكا الكحل، انا نحب نشويه ونشويه ونقليه. Alors du coup نقطعو des tout petits morceaux هكا، كما تلاحظين سيداتي، ونقليهم بعد بالطماطم، وندرس نعجنو، انا معليش يقولوا. كي يكون عندك الاخر كي تشويه كيفاش يجي هذيك البنه. ما عندي ال four ما نحبش نستعمله، ال four تاعي ها هو راه دايرة فيه الحوايج. اقسم بالله ها هو ال four تاعي، باش ما تضحكيش، ها حطه فوق، ها هو شوفي، ها بقات تبان غير البريزه تاعو، اني مطبقه فيه الزور، اني نضحك معاك بك والله غير دايرة فيه الصبابط. اي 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 ما عنديش البلاصة يا اختي، لو كان بات هنا يا خيي نقعد. ندير السردين، والله نقلي بطاطا صح ما فكرتش فيها. ندير شوية frites maison، نزيد نقطع قطع قطع قطع. والله يا ماكلتي غير بنينه. شوفي هذو اليدين، هيا في ميزك. ونقول لك حاجة، نعطيكم حاجة يا الرجال، ارواحوا لهنايا باش نمنشر لكم في النساء، نتوما تموتوا على تمنشر، نتوما اكثر من القحاب. ارواحوا نقول لكم المراة كيفاش تعرفها يا ماما يا نغسل يديا. المراة كيفاش تعرفها ناس ملاح ولا ماشي ناس ملاح؟ والله عن تجربه، إلا عادت يدها بنينه ونفسها بنين، عارف بليك عندك واش ديت وقلبها نظيف. إلا عادت الماكلة ما متزوقها لك، تزوقها لك كيما le chef monsieur Loiseau تاع فرنسا، هذاك الزمر من Loiseau ولا من موانو ولا القلاوي ولا je sais pas comment il s'appelle، اعرفوا بليك مدامتك مسمومة. لا ما نديرش الشلاضه، ما كنتش ليا كلها في الدار. المسمومات دائما ماكلتهم تجي عفن، واللي ملاح ما متقلي لك بيضة. تبان لك ستيك تشك تشك. وانا قلبي زوين وماكلتي زوينة. ويلي ويلي. او قبل ما تتزوج بدين امها قولهم نشرط نوقف على راسها هكا في الكوزينة ونشوف انجازاتها وذوق الماكلة. الا ارتحيت لها وعجباتك خذها، وإلا ماكلتها ها ها هذه المرة تجيب لك غير المشاكل. النفس هذه الحاجة واسمها النفس، النفس تاع بنادم، النفس تاع بنادم. إلا عاد مليح ماكلته مليحة، وإلا عادت ماشي مليحة ماشي مليحة. هذه هي. وإلا عادت النفس تاعها مليحة في الكوزينة، النفس تاعها ثاني مليحة في هاي طالعة. ويلي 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 ويلي. وعلى راك تكلاكسوني لي quoi bébé؟ Y a pas quoi؟ بلاصة قاري في مصاصيطي، وانا وين حنلقى لك البلاصة؟ قاري في قعرتي، هاي بلاصة لهيه تاكل راس امك. انا كي نبغي نسبو غير بالعربية يا اختي. قال لك ما عنديش وين نقاري، دوك نجينا نضرب مع اصحاب الطوموبيلات نقول لهم رفدوا طوموبيلاتكم خليو راجلي يقاري. بنت حرام انا اعترف، ولا غير خلي هادو قطعتهم نديرهم العشاء خير. انا قاعدة فارغة الشغل والله. الا الفقصه قال لك ما عنديش وين نقاري، قاري في قاعي وانا وين. كي راكم تضحكوا عليا البنات، الرجال الكل يحبوا النساء كيما انا اللي يضحكوهم. مرة تضحكك تطيب لك كي تنوض الصباح كي الديناصور، وكي تروح تماكيي تولي لك هايفة وهبي، ويلقاني راسني يا جدع وعندها الدوزان كي ما يلقاش كاع واش ياكل نقعد له على كمارته هاك رق كلا شبع ما تقرع. Vous comprenez pas la vie, elle est trop compliquée pour vous. اللهم نقعد ساكته. وما تجيبلوش المشاكل، تو حدا روحها. كي يقول لي مواليا قالوا نقولوا ما بينك وما بين مواليك ما تجيش تعمر لي راسي. انا لا احب المشاكل يا الهي، لا استطيع. انا حسناء، انا الحسناء النائمة. Voilà، وتقطعي الزمر تاعك en petits dés، حاشا النعمة. كما تلاحظين سيداتي، وتلوحيها كل شيء هنا. Voilà، انا بموت عليك يا رورو. هاي راجل يموت على كرشو على المخيخ. انا نعرف بزاف نطيب يا اختي، نولي نخدم لا عراس. علاش قاعدة انايا مواهبي قاعدة غير في الكوزينة تاع نمي هذي؟ لازم نوري مواهبي للعالم يا اختي. شحال بنت قحبانه، الحمد لله راني انا على الاقل نستعرف، مانيش كيما نتوما. اي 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 هاي راني نقطع في الطوماطيشات en petits dés. راح ندير تشكتشوكه، لا الفلفل، الحميس، الحميس. Voilà, déjà ça c'est préparé. Après غير شوية في المقله، طق طق طق، شوية ملح، شوية زيت زيتون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Voilà، دركا خصني ندير فيها كارو نطلع به المخيخ. منصف جنام. T'as trouvé ou pas؟ C'est bien, merci mon amour. Merci. Ça, il faut que je mette ici. Attends. Il n'y a pas de place. Attends. Hein? Va regarder la télé. طلع البدر علينا. المهم انا نخليكم ومن بعد نصوركم واش طيبت. I love you guys. زعما I am British. I live in London. I don't have your time. C'est quoi? Non, que ta main, que ta main. Fais coucou. Il est là, Boya. Mali Boya. Ah voilà, attends, j'ai appelé la Boya. Tu vas l'appeler, hein? Boya راح يعيط لك. ازدق ردق ها حي، مانيش قدك ها حي، نقلع لك امك ها حي يا حي. كون يشوفني هكا يقول لك la vache folle, la folle vache, la vache folle. Il est où mon téléphone؟ Je sais pas moi, il est où ton téléphone؟ خليته في la voiture ان شاء الله. Hein؟ Vas-y, donc ils vont casser ta voiture pour un téléphone. ويلي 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 على وليد وردية تاعي. وين ما يروح يخلي روحو. كاش نهار يروح ليا للدار بلا نم، يروح ليا بلا اللي قلنا. وين يروح يخلي تليفونه، كاش نهار يخلي يزبو. يا اخي حاله يا اخي، خلوني والله طلعتوا لي ال degré. ال degré معناتها degré، degré تاع l'infinité. قتلتيه بالسحور يا اختي، والله ما نسحر. نقول لك باش قتلته، ها اثنين نوري لك باش قتلته يا مدام. هاو باش قتلته. كل ده يعني في ميزك وحده عندها كاع هاد الشيء تسحق السحور. هاو باش قتلته يا مدام. اتفرقي يا اختي. هاو باش قتلته. قلت قتلتيه بالسحور. بغيتي تشوفي قاعي اليوم ما شفتيه. زيدي قولي ما عندكش la taille. قاعي تحلمي تحلمي. ديري 2000 squats par jour، 2000 squats par jour. ما تطلعيش الجزء تاع الجزء المجزأ تاع طيزي يا بنت القحبه. قالت لك قتلتيه بالسحور. غاضك الا غاضك روحي دي رقيه. نع الطيزه السوا اللي خرجتي منها. Toujours le même menu. Ah non, pas le toujours, ma chérie. Pas toujours, mais pas du tout. هذاك الناس تخرا به في الجزائر يعشقوا فيه، لا الرجال يعشقوا في الخرا. الا ما قالوها لكش دي المعلومة من عندي. مرا بلا ترمى كي الراجل بلا كلمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.